مرحبا، كيفكم؟ في فاعل خير حب يتبرع بالمعروف وحب كمان يتبرع بالغزلة من عند عمو أبو حسن. تعالوا خلينا نروح لعند عمو أبو حسن. فهي حنوصل لعند عمو أبو حسن. مرحبا، كيفك عمو أبو حسن؟ في فاعل خير وصاني اني اشتري من عندك كل شيء غزلة. اهلا وسهلا فيكم. فما له شيء تحسب لنا شو بيطلع حقه، لانه كمان بدنا نوزعهم نحن، عرفت شلون؟ الله يجزيكم خير يا رب. الله يسلمك. عمليات وحسابات رياضية، الا الصغير شو حقه؟ شاطر انا برياضيات كثير. ايوه. طيب قل لي شو حقه، انا بحسب لك اياهم. هلا اللهم صل على سيدنا محمد، تقريبا يعني بيطلعوا شيء 460. 460. الصغير 15000 حقه. الكبير 20. ممتاز الحكي، تفضل لنا اياهم. زادت ودامت نعمة رويت بنهر عطائكم، هل يمر خلالكم؟ ها والله مبين عليها شيء طيب الغزلة. يعني شكلنا اليوم بنروح على البيت على بكير. ايه لكان. خاصين عم ينباعوا والله. باعوا والله، الحمد لله، الله جبرنا عنهم. والله انجبروا كلياتهم عمي. مهما تمنعت الظروف الحب يصنع معجزات. هذا الشيء رح نحاسبك كمان. هاو تفضل. الله يعوض عليكم. الله يسلمك. بهذا الشيء يا رب. الله يسلمك. ماشي، توصينا شيء؟ هوني، الله معك. مع السلامة. لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا. روح ما من سبيل كالعطاء. وهلا وزعت نص الكمية بالجزماتية، وهلا المساء حوزعهم للعائلة.